بصوا كلنا عارفين ان خطوط مراكز الملعب الاساسيه ثلاثه، ولكن في لعيبه كتير تاريخها كله كان في المساحات اللي بين الخطوط. وانت كلاعب تحركك بين الخطوط ده شيء بيكون فني بحت وبيعتمد على الذكاء الذهني مع اللياقه البدنيه. ولافيتزي بقى كان من افضل لعيبه جيله في مركز المهاجم الثاني او الشادو سترايكر، لانه كان لاعب ذكي فنيا وهداف وجسديا قوي، لا وفوق كل ده متخصص في صناعه المعجزات. وطبعا انت هتفتكرني ببالغ وتقول لي لدرجه معجزات، هقول لك وايه هي المعجزات؟ ده اللي هنعرفه في حلقه النهارده. لافيتزي من مواليد الارجنتين سنه 85. بدايته بقى كانت في ناشئين نادي روزاريو، واستمر معاهم لحد ما انضم لناشئين نادي بوكر جونيور، وبعدها استمر مع البوكا لحد تصعيده للسكند تيم. ومع بدايه سنه 2002 يتم انتقاله لنادي بوينس ايرس، النادي اللي ما استناش عليه اكتر من سنه وصعده للفريق الاول. وفعلا موسم 2003 2004 يكون الاول له مع الفريق الاول، في الموسم اللي فيه لافيتزي تالق وظهر جدا بانه موهبه وهيكون اضافه للفريق، لدرجه انه شارك في 39 مباراه سجل فيهم 17 هدف. وظهوره بقى في الموسم ده يكون سبب في عرض من جنوا الايطالي اللي قرر يدفع ما يقرب من مليون يورو مقابل التعاقد مع الموهبه الارجنتينيه. وفعلا تتم الصفقه، ولكن جنوا يطلعوا اعاره تجهيزيه لنادي لوريانز الارجنتيني، وفعلا يتم انضمامه ويقضي معاهم موسم 2004 2005. ولكن على الرغم من انه شارك قليل الا انه قدر يسجل 8 اهداف، واللي بيهم يكون المركز الرابع في قائمه هدافين البطوله. ولكن للاسف يخسر الدوري بفارق 6 نقاط. ما علينا، المهم مع نهايه الموسم كان المفروض انه يرجع جنوا، ولكن مع قصه فضائح التلاعب الايطاليه واللي بيها هبط جنوا للسيريا سي، وده طبعا سبب مشكله ماديه لجنوا. والنتيجه ان النادي لورينزو يعرض على جنوا شراء اللاعب، وفعلا جنوا يوافق مقابل مليون و200 الف يورو. وبعدها يستمر معاهم موسمين 2005 2006 و2006 2007 عشان يكون اجمالي مشاركاته مع الفريق في 84 مباراه وسجل فيهم 25 هدف. ولكن بغض النظر عن ارقامه، اداء لافيزي كان في تطور ملحوظ، واداؤه ده يكون سبب في وصول عرضه له من نابولي، واللي قرر يدفع اكتر من 5.5 مليون يورو مقابل التعاقد معاه. وفعلا تتم الصفقه، وموسم 2007 2008 يكون الاول له معاهم، واللي على الرغم من انه شارك في 3 مراكز مختلفه الا انه قدر يسجل 11 هدف ويصنع زيهم، وكل ده في 39 مباراه فقط. وطبعا النتيجه لده ان يجي له استدعاء من المنتخب في اولمبياد بكين، البطوله اللي فيها لافيتزي اكد على انه موهبه مختلفه، وخصوصا انه كان من اهم الاسباب في صعود الارجنتين للنهائي، وتحديدا بعد ما سجل هدف الفوز على استراليا وبعدها يسجل في الفوز على صربيا، واللي بيها يستمر المنتخب الارجنتيني لحد مواجهه نيجيريا في النهائي. وساعتها بالتخصص هدف دي ماريا بعد اسيست من ميسي يهدي الذهبيه للارجنتين، عشان بعد العظمه دي لافيتزي يرجع يبدا الموسم اللي بعده بمشاركه في 34 مباراه ويسجل 8 اهداف ويصنع 13. ولكن ساعتها نابولي ينهي الدوري في المركز ال 12، وفي الموسم اللي بعده يشارك في 31 مباراه ويسجل 9 اهداف ويصنع 6، وبيهم يكون احد اسباب وصول نابولي للمركز السادس لاول مره منذ اكثر من 15 سنه، وطبعا بيه يضمن مكان في المشاركات الاوروبيه في الموسم القادم. وعلى سيره الموسم القادم، لافيتزي يبداه بمشاركه في 42 مباراه وسجل 9 اهداف وصنع 14، وبيهم يكون من اهم الاسباب في وصول نابولي للمركز الثالث، واللي بيه اخيرا نابولي هيشارك في دوري ابطال اوروبا لاول مره من سنه 90 لما فاز بالدوري. وده جميل وكل حاجه، ولكن الاجمل بقى كان في الموسم اللي بعده، الموسم اللي لافيتزي انفجر فيه حرفيا. وده مش لانه سجل 11 هدف وصنع 13 في 42 مباراه، ولا حتى عشان قدر يسجل في 4 مباريات متتاليه على فرق كبرى زي الانتر وفورنتينا وبارما، ولكن عشان دوره في كاس ايطاليا اللي بيه كان من اهم الاسباب في وصول نابولي للنهائي، وخصوصا بعد ما صنع هدف في الفوز على سيينا في قبل النهائي، واللي بيها نابولي يصعد لمواجهه اليوفي في النهائي في المباراه اللي استمر فيها التعادل لحد ما لافيتزي قرر يتدخل ويتسبب في ركله جزاء عشان يسجلها كافاني. وبعدها نابولي ياكد الفوز بالهدف الثاني، واللي بيها يتوج نابولي بكاس ايطاليا لاول مره من 25 سنه، يعني من ايام دييجو مارادونا. وعلى فكره دي مش تريقه، هو فعلا اخر مره فاز فيها نابولي بالكاس كانت في سنه 87، وكان مارادونا هو اللي صنع هدف الفوز على اتلانتا في النهائي. ما علينا، المهم بعد نهايه الموسم التاريخي ده يجي باريس سان جيرمان يقدم عرض 30 مليون يورو مقابل التعاقد مع لافيتزي، وفعلا تتم الصفقه، وموسم 2012 2013 يكون الاول له مع البي اس جي، في الموسم اللي لافيتزي بداه بالمشاركه في 42 مباراه وسجل 11 هدف وصنع 8، واللي بيهم يكون احد اسباب فوز باريس سان جيرمان بالدوري لاول مره بعد غياب اكتر من 20 سنه. ما هو تخصص معجزات. ما علينا، المهم لافيتزي يبدا الموسم اللي بعده بمشاركه في 48 مباراه ويسجل 12 هدف ويصنع 7، وباريس يبدا الموسم بالفوز بالسوبر المحلي وبعدها يفوز بالدوري بفارق 9 نقاط عن موناكو، واكمالا يفوز بكاس فرنسا، واللي بيها يكتمل فوز باريس بالثلاثيه لاول مره في تاريخ النادي. بقول لك يا عم تخصص معجزات. لا استنى، ده الموسم ما انتهاش على كده، ده بعدها تجيله استدعاء من المنتخب في كاس العالم 2014، البطوله اللي فيها على الرغم من ان لافيتزي بداها كبديل الا انه قدر يوجد مكان في التشكيله الاساسيه، وكان واحد من اهم الاسباب في وصول الارجنتين للنهائي، وتحديدا بعد ما صنع هدف الفوز لميسي على ايران في الوقت القاتل، وبعدها يصنع في الفوز على البوسنه، واللي بيها يستمر المنتخب الارجنتيني لحد مواجهه المانيا في النهائي في المباراه اللي استمر فيها التعادل لحد الاكسترا تايم، وتحديدا في الدقيقه 113 عرضيه من اندريا شورلي وهوب بالسلامه من جوتزا، وبوم هدف فوز الالمان باللقب. عشان بعد الواقعه العصيبه دي لافيتزي يرجع يبدا موسم 2014 2015 بمشاركه في 47 مباراه وتسجيل 9 اهداف وصناعه 8، والباريس ساعتها يبدا الموسم
بالفوز بالسوبر المحلي وبعدها يفوز بالدوري والكاس، وكملها بالفوز بكاس الدوري، واللي بيها تكون المره الاولى في تاريخ فرنسا نادي واحد يفوز بالرباعيه. وده مهم وكل حاجه، ولكن الاهم بقى ان يجي له استدعاء من المنتخب في كوبا امريكا 2015، البطوله اللي هو فيها شارك قليل جدا، ولكن كلنا عارفين ان اللي حصل في الارجنتين انه استمر لحد مواجهه تشيلي في النهائي وخسر بركلات الترجيح. وكنا اتكلمنا عن البطوله دي بشكل ادق في حلقه اجويرو هتلاقيها في القناه. ما علينا. المهم بعدها لافيتزي يبدا موسم 2015 2016 بالمشاركه في 24 مباراه وسجل 3 اهداف وصنع هدفين، وقله الارقام دي كانت بسبب اعتماد المدرب على اكتر من اختيار زي ابراهيموفيتش ولوكاس مورا وكافاني، وده بقى اللي كان بيقلل مشاركاته مع الفريق. ما علينا. المهم باريس ساعتها يفوز بالسوبر المحلي وبعدها يفوز بالدوري، ومع نهايه الموسم قرر الرحيل وقبول عرض نادي هيبي فورشن الصيني بعد ما قرر يدفع اكتر من 5 مليون يورو، وفعلا يتم انضمامه. ولكن هو هنا خلص الموسم الاوروبي انما كلنا عارفين ان الدوري الصيني مع السنه الميلاديه وينتهي مع السنه الميلاديه، وطبعا ده معناه انه هيروح يكمل الدور الثاني. وفعلا بعد ما يتم انضمامه يشارك في اول 10 مباريات ويصنع فيهم 4 اهداف، وبعدها تجيله استدعاء من المنتخب في كوبا امريكا، ولكن المره دي شارك اكتر وقدر يتسبب في وصول منتخب الارجنتين للنهائي، وخصوصا بعد تسجيله هدف وصناعه الثاني ضد بوليفيا، وبعدها الارجنتين يصعد لمواجهه امريكا في قبل النهائي في المباراه اللي تحمل تفصيلتين اهم من بعض. الاولى كانت تسجيله الهدف الاول للارجنتين في الدقيقه 3، وهدفه ده يكون اسرع ثاني هدف بعد هدف دينيلسون في مواجهه البرازيل والبيرو في نصف نهائي كوبا امريكا سنه 97 في المباراه اللي انتهت ب7 للبرازيل، ودينيلسون كان سجل الهدف بعد دقيقه واحده فقط. ودي كانت التفصيله الاولى. اما بقى التفصيله الثانيه هي بعيد الكرة بعيد الكرة بعيد الكرة، يعني كرة ملهاش لازمة. منا إصابة خطيرة، يعني ملهاش لازمة بالمرة بصراحة. يبدو أنه كسر على مستوى اليد زي ما انت شايف كده، اشهر اصابه ملهاش اي 30 لازمه، والنتيجه انه مش بس ما يلعبش النهائي، لا ده كسر دراعه ده يتسبب في غيابه اكتر من شهرين عن الملاعب. ولكن لو اتكلمنا عن وصول الارجنتين للنهائي هنلاقي انه انتهى بنفس طريقه النسخه الماضيه، واللي فيها تشيلي فاز بركلات الترجيح، واللي برضه اتكلمنا عنها بشكل مفصل في حلقه خافير باستوري هتلاقيها في القناه. اما بقى بخصوص لافيتزي فهو خرج من البطوله بالاصابه، وطبعا يقعد شهرين بعيد عن الملاعب، ولكن ساعتها النادي يفوز بالدوري والسوبر المحلي في وجود اسمه. المهم بعدها يرجع مع بدايه الموسم الصيني ويبداوا بانفجار تاريخي لدرجه انه شارك في 27 مباراه سجل فيهم 20 هدف وصنع 19، يعني متسبب في 39 هدف في 27 مباراه، وده بقى اعلى معدل تسجيل اهداف طول مسيرته. وطبعا ده غير انه كان تاني هدافين الدوري، واللي بيهم يكون من اهم الاسباب في فوز النادي بالدوري والسوبر، عشان في الموسم اللي بعده شارك في 27 مباراه يسجل فيهم 12 هدف ويصنع 8. معنى المهم مع نهايه عقده تحديدا في يناير 2020 لافيتزي قرر الاعتزال بعد ما تجاوز ال 34 عام، وبعد ما قدم مسيره تستحق الاشاده واللي تتمثل في المشاركه مع الانديه في 495 مباراه ما بين الدوري الايطالي والفرنسي وغيره، واللي سجل فيهم 135 هدف وصنع 113، وفاز فيهم مع البي اس جي بالدوري 4 مرات والكاس والسوبر 3 مرات لكل بطوله، وكاس الدوري والسوبر 3 مرات لكل بطوله، ومرتين كاس فرنسا، وطبعا ده غير فوزه بكاس ايطاليا مع نابولي، والفوز بالدوري والسوبر المحليين في الصين مرتين لكل بطوله، وده مع الانديه. اما بقى لو رحنا لمشاركاته مع مراحل المنتخب واللي تتمثل في 63 مباراه وتسجيل 12 هدف وصنع اكتر منهم، وطبعا بعيد عن وصافه كاس العالم وكوبا امريكا مرتين، ستظل ذهبيه اولمبياد بكين 2008 الاهم في مسيرته. وبس يا سيدي، وبكده وصلنا لنهايه الفيديو. طبعا لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك، وتقول لنا بقى تحب نتكلم عن مين الفيديو الجاي. سلام.